السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، من قناة أثاث ثقة. كما وعدناكم خوتي، أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد خوتنا. العودة pilote 1، عشاق ال pilote 1 خوتي، بتشكيلات جد ذكية خوتنا، يعني والله غير تحفة ما شاء الله خوتنا، ربي يبارك، اللهم بارك خوتنا، وان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير خوتي. راح نوصف لكم le salon pilote هذا، يحتوي على 7 places، tissu تاعو galaxy خوتنا، la couleur تاعو في الميال، les pieds تاعو في ال hêtre، la carcasse تاعو bois rouge، والقعده تاعو، surtout القعدة تاعو خاوتنا D 30، صدقوني غير هبال ما شاء الله. بسم الله خاوتنا، ضربوا فيه لمحه، دوك نوصلكم le salon هذا. بعد ما ضربتوا لمحه خاوتنا في salon هذا، ان شاء الله يكون عجبكم كيما عجبنا حنايا خاوتي. بسم الله، تفضلوا معنا. نبداو ب les une place ديالو. une place ديالو خاوتنا فيه مخده بزاف شابه خاوتي، فيه واحد les couleurs صدقوني غير تحفة. ال capitonnage تاعو داخل خاوتنا fixe كيما راكم تلاحظوا، ما تخافوش، هادو les roseaux ديالو دايرو خاوتنا. عندكم خياطة تاعو خوتي، ما نحكي لكمش، تفضلوا معايا شوفوا الخياطة تاعو خوتي بعينيكم، finition ما شاء الله، très très bien fini خوتنا. عندكم القاعدة تاعو D 30، خياطة تاعو خوتي toujours عند اثاث ثقاكم راح تلقاو صحة و finition. نروحوا لل pieds ديالو خوتنا، pieds ديالو بزاف شباب في ال hêtre كيما راكم تلاحظوا فيه خوتي، تحفة ما شاء الله. ال flamage ديالو لهنا خوتنا باش يجي متناسق مع ال flamage ديالو تحته، مرفود على القاعة، تحبي قلت تقدروا تسيقوا تحته خوتنا. زيدوا نروحوا لل banquette 3 places تاعو. banquette 3 places تاعو خوتي كيما راكم تلاحظوا فيها les accoudoirs، تصميمه جد ذكية خوتنا، تحفة ما شاء الله. عندكم accoudoir تاعو في ال hêtre كيما راكم تلاحظوا خوتي، puisque الشعب الجزائري حب يريح في les accoudoirs خوتنا. القاعدة تاعو D 30 خوتي كيما راكم تشوفوا، la couleur تاعو هبال بزاف شابات، tissu تاعو imperméable خوتنا. نروحوا la banquette deux places خوتنا كيما راكم تلاحظوا فيها، تحفة ما شاء الله خوتي. وقاعدة ما نحكي لكم، صدقوني غير هبال خوتنا، القاعدة تاعو غير تحفة ما شاء الله. ونشكر جميع انسان شغل اللي استلم معنا هاد الصالون خوتنا pilote، ان شاء الله يعني يكون في دارو معافي وسليم ان شاء الله خوتنا. ال accoudoir تاعو في ال hêtre كيما راكم تلاحظوا، capitonnage تاعو بزاف شباب باش يجي متناسق خوتنا مع الظهر ديالو كيما راكم تلاحظوا. والخياطه toujours خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها لهنا، toujours مرفود على القاعة، يعني تقدروا تسيقوا تحتو خوتنا. وال trois places تاعو renforcé تحته ب pied في الوسط خوتي كيما راكم تشوفوا، les pieds ديالو داخل هاولي كيما راكم تشوفوا خوتي. كنتو خاوتي مع salon pilote راهو عاود ولا محل اثاث ثقة خاوتنا، وكما يقول لك يعني رانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خاوتنا، وان شاء الله ربي يرفع عنا الوباء هذا خوتي ويعطيكم صحة وربي يحفظكم. كثرونا من les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتنا. عندكم السعر تاع le salon هذا راهو معروف في محل اثاث ثقة 16 مليون 800 خوتنا، بالنقل 58 ولاية. ونشكر جميع تراب الوطن وربي يحفظكم، مشكورين خوتي، سلام.